In the Earth, before any earthquake occurs, vibrations from its interior rise to the atmosphere and descend in less than 3 seconds. I pick up these vibrations and they are translated by a device in my head to find out if it is an earthquake, hurricane or volcano. جلال علام. ممكن تتوقع انك تقابل واحد صاحبك فتقابله، لكن هل ممكن تتوقع ان تحصل عاصفة او زلزال ويحصل؟ كل يوم لازم يحصل زلزال في اي مكان في العالم وتتفاوت درجاته. جلال علام محاسب في بنك، لكن حاسس ان قدراته اكبر بكتير. سجلت عندي على حسب شعوري بذلك ان في رياح قوية، عواصف قوية هتبدأ من تركيا ثم تتجه الى شرق اوروبا ثم تعود مرة اخرى الى تركيا ودول بلاد الشام ثم تتجه الى مصر. انا ارفض كلمة تنبؤات، ما هي الا استشعار عن بعد. المخ البشري لسه فيه مساحات محدش اكتشفها، لكن هل ممكن يكون جلال اكتشف قدرات خاصة جواه هو؟ بحس بالنبضات مثلا في تحت جلد الرأس، بحس ان انا اعرف اذا كانت النبضة ديت زلزال او في حركة بتسير تحت جلد الرأس، بشعر بحركة تسير، اعرف ان ده اعصار او رياح. اما البركان فبحس اذا كان البركان ده هيصور او هيخمد ازاي. لو انا حسيت بنقطة معينة في تحت جلد الرأس ان البركان ده بنقطة معينة، كمثل مثلا المية الفطرة ديت اعرف ان البركان ده هيصور. اما اذا كانت النقطة ديت مثلا يعني باردة اعرف ان البركان هيخمد. كان متوقع ان ناس كتير ما تصدقش جلال علام، حتى اقرب الناس ليه. في عملي في اي مكان لما يسمعوا هذا الخبر بيكون الواقع شديد عليهم، ما بيصدقوهوش ولكن بيكذبوه. في بعض من الناس اقول 99% كذبوه، 1% صدقوا. انا ما تأثرتش من الناس اللي سخروا مني، قد ما تأثرت من بنتي هدير. يوم ما جات وبكت وقالت لي يا بابا، وبكت فعلا وقالت لي يا بابا ما عدتش تصور في التلفزيونات ولا تصور مع اي حد، الناس بتضحك عليك. صمت وهصمد لأثبت صحة هذا الموضوع. هتحمل وهتحمل اكثر واكثر. لكن هيفضل من حق جلال انه يتوقع اذا كان عنده الدليل. رجل يشعر أن عقله عبارة عن كرة أرضية بها أنهار ومحيطات بل وقارات. جلال علام تصيبه وخزات يقول إنه من خلالها يستطيع معرفة أماكن الزلازل من عقله الذي يحمل خريطة العالم، بل ويحدد قوة الزلزال بقوة الوغزة. لا يكتفي بهذا الشعور فقط، بل ويروي أنه يستطيع معرفة مواقيت الأعاصير والبراكين. بتختلف موضوع الاستشعار عندي عن بعد بخصوص الزلزال او الاعصار او البركان. فالزلزال له حركة معينة بوغزة معينة، اما الاعصار فله حركة زي ما يكون بتمشي تحت الجلد كده وليس وغز. اما البركان فاعرف ازاي ان البركان هيخمد لو حسيت ان في نقطة مية فطرة تحت جلد الراس، مية باردة تحت جلد الراس. اما لو كانت نقطة المية ديت او الحالة ديت فطرة، احس ان البركان ده هيثور. وكما فعل وكما تأكد لي اكثر في بركان ميرابي في اندونيسيا، وكان اكبر بركان. اصدقاؤه استمعوا اليه وشاهدوا على ما قال بل وصدقوا. زلزال الصين اللي فات كان هو قالوا عندنا في المكتب
وبعدها ب3 ايام احنا دخلنا على مواقع وكالات الانباء وشفنا فعلا الزلزال دوت. فوجئت بيه في مايو 2008 سنه بخصوص الزلزال اللي حصل في مايو 2008 في مصر، وبخصوص زلزال ايطاليا اللي هو كان يوم ده بدرجه 6 ريختر. انا فوجئت بيه لما سمعت عن الموضوع بعد كده. بصراحه الموضوع كان مثير بالنسبه لي جدا. فبصراحه كلنا طبعا اكيد لازم نفخر بشخصيه زي دي من مصر والموضوع بصفه عامه اساسا يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: وما بكم من نعمة فمن الله، ولقد أنعم الله علي بنعمة من عنده فبفضل من الله أستطيع معرفة أي زلزال أو بركان أو إعصار قبل حدوثه ب72 ساعة، فلماذا لا نستغل ذلك في التقليل من الخسائر والأرواح والممتلكات لملايين من الضحايا في العالم. جلال علام. In the Earth, before any earthquake occurs, vibrations from its interior rise to the atmosphere and descend in less than 3 seconds. I pick up these vibrations and they are translated by a device in my head to find out if it is an earthquake, hurricane or volcano. جلال علام.